السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة نعمة. نتمنى تكونوا بخير. الفيديو ديال اليوم جيت نشارك معكم كيفاش باش نجمعوا الفلوس، كيفاش نقدروا نجمعوا واحد المبلغ ديال الفلوس يعاوننا في الوقت هذا اللي رحنا فيه، وكيفاش اللي ما كيعرفش كيفاش يجمع الفلوس نتعاونوا نشرحوا بواحد الطريقة بسيطة كيفاش يولي عندنا واحد المبلغ، واخا يكون مبلغ بسيط. راه الانسان كيقول لك هي مثلا 100 درهم ولا 200 درهم اش غادي ندير بها. اما الافضل اختي تكون عندك 200 درهم ولا حتى 10000 ريال في جيبك، بحال واحد ما عندوش ولا وحده ما عندهاش، ما جامعاش، ما موفراش. راه فاش كيكون عندك واحد المبلغ دايرة في الجيب ديالك راه كيكون كتحسي بواحد الراحة. راه الفلوس يكذب لك شي واحد يقول لك الفلوس راه ماشي كلشي، الفلوس راه هي كلشي، هي الصحة وبزاف الحاجات، ولكن راه الفلوس راه كتعاون، كتحل المشاكل. راه كوني اكيدة بان الفلوس راه هي الاساس في هذه الحياة هذه. الا ما كانش عندك فلوس راه ما كان عندك حتى شي حاجة. راه سيري الا ما كانش عندك الفلوس وسيري لشي بلاصة شوفي واش يجلسوك البلاصة المزيانه. انت يفضلوا داك اللي عنده الفلوس وعنده الطوموبيل وعنده الدار وعنده يجلسوا في البلاصة المزيانه وجيب الفلان وعطي الفلان ودير الفلان. وانت الا ما كان عندك فلوس راه ما عندك حتى شي حاجة. كلامك ما كيديها فيك حد، ما كاع ما يكونوا حسبوك بحال اللي ما كاينه. اما اللي عنده الفلوس وكلشي راه هو كلشي. وكنتمنى في هذا الفيديو ديالنا نشارك معكم بطريقة اللي تكون بسيطة غتوفري واحد المبلغ، وكيفاش تقدري تكوني الهدف اللي بغيتي تحققيه. بغيتي دوزي permis، بغيتي تشري ذهب، بغيتي اي حاجة. حنا كنا كنديروا تحديات، كنا درنا 6000 ريال، كنا درنا 500 درهم. دابا راه حنا كنديروا 5000 ريال للشهر، تحطيها كل شهر توفريها. المهم تنقصيها من المصروف، تنقصيها المهم من اي حاجة. راه ماشي الانسان غير كيتخلص كيشد ديك الفلوس، كاين اللي غير كيتخلص ما كيبقاوش رجليه يتحطوا في الارض، كيمشي كيجري يخسرهم. هذيك الساعة كيجي بارد للدار صافي ضيعهم، وديك الساعة شرا غير يخرج خصو يبقى يفكر كيفاش يشريهم. راه ماشي طريقه هذيك، راه ديك هي السياسة اللي كتخرج على المصروف وكتخرج على هذاك المبلغ اللي كتشدي. راه خصك تشدي ديك الفلوس وتجي للدار وتفكري شنو غادي تشري بهم الضروريات والاساسيات ليك ولاسرتك. راه شحال من اسره راه بسبب الفلوس وبسبب الميزانيات وبسبب اللي ما اقتصدوش وما وفروش راه تخرج عليهم. راه مثلا بحال دابا انت كنتي كاريه في واحد الدار وجالسه واحد السنين وانت كتصرفي وانت كتاكلي وكتشربي، واحد النهار داك مول الدار قال لك لا خرجي لي من داري، بغيت نجوج مثلا ولدي، ولا انا بغيت هذاك الدار ديالي كنسكنك فيها، بغيت ندير فيها شي مشروع ولا بغيت ندير فيها شي حاجة. بحال دابا انت كنتي كاريه غير ب 20000 ريال ولا كاريه ب 30 ولا تولي كاريه بداك، ما تبقاش كاريه بداك المبلغ، تولي كاريه بكثر، ما تبقاش قدي تاكلي حتى داك اللحم اللي كنتي كتشري، ما تبقاش قدي تشري حتى ديك الكسوة اللي كنتي كتشري. وصافي الا ما كنتيش موفره، ما كنتيش دايرة واحد الدار ولا ما دايراش واحد الحاجة، يا صافي ضعتي. يعني صافي ديك المنظر اللي راه عندك ما تبقاش قدك. راه الانسان خصو هكا يفكر ويفكر بان داك الفلوس اللي جمعها راه غيدير بها شي حاجة اللي غادي تنفعو. انا كنقول لكم ما غاديش تبقاي تشري داكشي اللي بغيتي وما يبقاش تكفاك ديك الميزانية اللي كنتي كتقضاي. يعني راه خصك يكون عندك الدار هكا نفكروا. ولا البنات ولا الولاد اللي عاد مزوجين، يعني كتفكري خصك تخطي شنو غادي ديري من هنا لقدام. راه بهذه الطريقة باش كنكونوا عندنا واحد الحافز باش نفكروا باش نقتصدوا ونوفروا. راه ماشي كنبقاو غير عايشين انا شديت ديك الفلوس نخرجوا نشافي نديها نمشي نخرج نخسرها ونشري هذه ونشري هذه ونشري هذه ونشري هذه ونشري هذه ونجيب هذه ونجيب هذه ونجيب هذه ونجيب هذه. يعني راه صافي. لا راه بحال هكا نشد ديك الفليسات بحال هكا نقص الدار ديالي ونفكر شنو غادي نشري بهم شنو غادي ندير بهم. انا هو داك مول داري عاوتاني هكاك حتى هو الراجل ملي كيشد ديك الفلوس يجي للدار ويتهضر مع المراة شنو غادي نديرو بهم شنو بغينا نديرو، وناخذوا قرارات بحال هكا والحياة نرتبوها وننظموها. راه كونوا اكيد بالنظام وبحسن التدبير وبالاقتصاد راه باش غادي الواحد يمشي يمشي لقدام. راه ما كنتيش بحال هكا راه ما غاديش توصلي. كوني اكيدة الا بقيتي انت تفكري اللي عطاه لي الراجل نخسروه هو عاوتاني هكاك اللي كان عنده يخسروه، ما عمرك كتوصلي شي حاجة. مثلا بغيتي تشري سيارة راه كتجمعي لها واحد المبلغ بشوية بشوية، بغيتي ديري ذهب هكاك شوية بشوية. ماشي كاين اللي راه اللي جا تخلص غير كيتخلص كيبقى ما يفكرش، خصو غير يديهم يشري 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 يشري، وفاش يجيب للدار صافي كيلقى ما يقدرش باش يكمل الشهر ولا ما يكملش، وكيبقى في التسلف ويبقى بالكريدي ويبقى في الدين. راه ماشي حل هذاك، راه ماشي حياة. راه بحال هكايا راه الفلوس خصك تبغيها وخصك تدير عليها. ماشي حنا نقولوا تموت على قلبك، ولكن خصك تبغي الفلوس بان راه الفلوس الا درتيها غترتاح واحد الوقت. راه تيقولوها، راه كنت تيقولوها من بكري، واحد المثل كيقول لك خدمة صغري على كبري. راه ما جاوش وقالوها الناس زمان. كونوا اكيد انا اي حاجة قالوها الناس ديال زمان الا مجربناها، ماشي حنا غير سير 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 جيب هذه وشري هذه وشري هذه. حنا عرفنا هاد العصر كلشي غلا، ولكن راه واخا هكاك اختي راه كاين باقي الفلوس الا وفرتيها ودرتي بها راه غتديري بها شي حاجة اللي فيها الافادة. كنتمنى الفيديوهات ديالي يعجبوكم. حنا دابا غادي نديرو التحدي ديال 5000 ريال. اللي بغى يبدا معنا التحدي يتوكل على الله. يلا توكلوا على الله واجي نبداو التحدي ديال 5000 ريال الشهر. وراه ما كنا اكيد ما غادي واحد السنة حتى غادي نكونوا جمعنا واحد المبلغ. يلا اختي اللي بغى يشارك معنا في التحدي يلا يبدا، وردوا عليا في التعاليق. وشكرا للجميع، وكنتمنى الجميع يكون بخير ويحقق له الله الاحلام ديالو. شكرا للجميع.